تيجي نشوف التشكيلة الأقرب لنادي الزمالك موسم 2025 2026 بقيادة المدرب البلجيكي يانيك فيريرا. تمام. أول حاجة بس يعني صلى على النبي في بداية الفيديو. لو أنت ما عملتش متابعة اعمل متابعة واعمل لايك وإن شاء الله يوصلك كل جديد. تمام. نتكلم بقى على التشكيلة الأقرب اللي ممكن تحصل في موسم 2026 و2025. عندنا في حراسة المرمى السوبر محمد عواد. طب انت تسألني طب احنا جايبين ليه مهدي سليمان؟ مهدي سليمان اي نعم هو عمره 38 سنة، بس هو جاي بديل مثلا محمد عواد. ممكن مثلا الحارس التالت لنادي الزمالك ممكن يمشي، والله هو اللي خالف الاعمار، وده نحكي على الفيديو كده قريب. بس انا ارشح عن نفسي ارشح محمد عواد، لان هو اللي بيجيب المكسب نادي الزمالك في كل ماتش في النهائيات. ارشح محمد عواد. تمام. لو سألنا بقى يا معلم في الباك اليمين، الباك اليمين انا ارشح عمر جابر. لا عمر جابر، طب احنا نجيب صفقات تانية يا عم؟ لا هو عمر جابر عشان عرضياته حلوة وما شاء الله عليه، يعني هو اللي بيجيب، هو اللي كان رافع عرضية في السوبر افريقيا وانت فاكر. فهو ما شاء الله عليه. ممكن عمر جابر كويس قوي، ممكن يعني يفيد الزمالك، بس هيجي في صفقات تانية، بس انا ارشح عن نفسي عمر جابر. تمام. نخش بقى على الباك الشمال. انا هقول يا معلم محمود بن تايج المغربي. محمود بن تايج. طب ليه يا عم؟ هو عامل حاجة كويسة في الموسم اللي فات، هو اللي كان عامل لما هو جاب الجول صاروخية. يعني انا هوريكم فيديو قدامكم ده، يعني ما شاء الله عليه هو يستحق يكون من اللي هم اساسيين في التشكيلة الأقرب نادي الزمالك. انا الباك الشمال يا معلم احنا قلنا يا معلم مين؟ محمود بن تايج. طب نيجي على قلب الدفاع. قلب الدفاع يا معلم هو احسن اتنين مين؟ عندك حسام عبد المجيد وعندك محمود حمدي الونش. هو حسام المجيد برضه هو في ازمات، اللي هو هيروح الاهلي وهيلف يروح هيروح فرقه بيجي كوبري. والله هو ما اعرفش بقى يجي زي ما يجي. هو في الاساس هو ان شاء الله هيكمل مع الزمالك ان شاء الله. جون ادوارد هيعمل معاه الصح وممكن يخليه يقعد ويستمر مع عقده. انا بكلم مع مين؟ حسام عبد المجيد. ومحمد حمدي الونش اي نعم في بدايه الموسم كان فيه اصابات، بس هو الحمد لله محمد الونش يعني في قبل ما الموسم يخلص كان عامل موسم حلو. كان مش موسم يعني، كان عامل يعني ماتشات يعني قبل ما الموسم يخلص حلوه. انا بتكلم مع مين؟ قلبي الدفاع حسام عبد المجيد ومحمد الونش. تمام. هنتكلم بقى على ثلاثي خط الوسط. عندك يا معلم في مركز 6 هما بيقولوا ان شاء الله هيجي، وهو اللاعب الفلسطيني حامد حمدان. ده متشدد جامد عايز يجي نادي الزمالك، بس ده بروتوجيت هي اللي ما شاء الله عليها، هي باشا عيبها. وكان في نص الموسم انتوا فاكرين احمد ربيع